السلام عليكم بنات، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ اموركم هانيه؟ نتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير، وهذا الفيديو يلقاكم بصحه جيده وفي احسن الاحوال. المهم هذا هو الفيديو اللي كنت قبل الفيديو ديال براليني. كنت قلت لكم غادي نشارك معكم الحلوى الملكيه اللي صاوبت بالبراليني. صراحه كتجي رائعه رائعه البنات ولذيذه، ونتمنى ان شاء الله تجربوها. وحاولت ان نبسط لكم المراحل، غير تبعوا معايا المراحل والمقادير ان شاء الله. راه سهله ما صعيباش. نخليكم مع مقادير ديال الطبقه الاولى اللي هي لا جينواز. غادي نحتاجوا لها ان شاء الله لا جينواز 4 كاس ديال سكر سنيده، وربع كاس ديال الدقيق. غير حاولوا انكم تضبطوا المقادير ديال لا جينواز باش كتجي ناجحه، هي ما كطيبش في الفرن، كطيب غير في المقلاة. هانتوما غتشوفوا الطريقه. وساشيه ديال الفاني، معلقه كبيره ديال الكاكاو المر، قبيصه ديال الملح، وجوج بيضات. اول حاجه يعني غادي ناخذ انا هاد المقلاة عندي، غادي ندهنها بالزبده تقريبا القطر ديالها واحد 22 سنتيم. غادي ندهنها بزبيده. وغادي ندير عليها ورق الزبده تفاديا اي التصاق. كما قلت لكم لا جينواز غادي نطيبوها غير في المقلاة، ما غاديش نطيبوها في الفرن. راه كتجي ساهله وكتجي ناجحه 100%. في البول اللي غادي نخدمو فيه غادي ناخدو جوج بيضات، وغادي نضيفو عليهم سكر سنيده وساشيه ديال الفاني وقبيصه ديال الملح. ودائما البنات البيض يكون بحراره الغرفه باش يطلع لينا مزيان، ما يعذبناش. ضروري يكون بحراره الغرفه، يعني اذا كان في الثلاجه خرجوه قبل، ما تجيوش تخدموا به هو في الثلاجه. غادي نطربوا مزيان حتى يرجع لينا الخليط ديالنا مائل للبياض. كيف ما كتشوفوا كيف ترجع الخليط بهذا الشكل، يعني كيطلع مزيان البيض والسكر والفاني تيطلع بهذا الشكل، والباتور يكون باعلى السرعه ديالو. من بعد غادي نضيفوا الدقيق مع الكاكاو. ضروري نغربلوه، واخا يعني نغربلوه ونحطوه، ضروري الا بغينا نخويوه فوق هذا الخليط ضروري ندوزوه من الصفايه باش ما كيبقاوش هاد الحبيبات بهذا الشكل دغيا تيتكونوا هذوك الكويرات باش كتجينا ناعم. هذا الدقيق ديالنا مع الكاكاو. وغادي نخلط بهذا الشكل كيف ما كتشوفوا البنات. ضروري يعني في اتجاه واحد تخلطي باش ما تيهبطلكش داك القوام ديال لا جينواز تيبقى طالع. تحركوا في اتجاه واحد ومن التحت باش ما يبقاش الدقيق لاصق في القاع ديال البول اللي كتخدموا فيه بهذا الشكل. غادي نصبوا الخليط ديالنا في المقلاة وغادي نديروها على نار هادئه حتى طيب. كيف ما كتشوفوا راه ما كتكونش فيها الخميره، يعني حتى الا بغيتي تحلي عليها تشوفيها واش طابت فماشي مشكل، فماشي بحال الكيك العادي اللي ما خصكيش تحلي عليه. فممكن تحلي عليها وتشوفيها واش طابت ولا ما طابت. غادي نقادو الجوانب باش ما تجيناش جهه طالعه وجهه نازله. بالنسبه الى عندك الغلاقه ديال المقلاة فممكن ديري عليها واحد سيرفييت، يعني كيما غتغلفيها بواحد سيرفييت وديريها فوق من المقلاة باش هذاك البخار اللي كيتكون ما يرجعلكش على جينواز ديالك. انا ما عنديش الغلاقه فانا درت غير تبصيل. هانتوما غتشوفوا الشكل اللي درت تبصيل وغلفتو بهذا السيرفييت ودرتو على المقلاة باش كما قلت لكم البخار ما يرجع ليناش على جينواز. بالنسبه للطبقه الثانيه غادي نحتاجوا ليها 2 كيسان ديال كونفليكس بقياس الكاس ديال العنبه. ممكن نزيدوا واحد شويه 2 كيسان ونصف ديال الكونفليكس. وغنحتاجوا البراليني اللي شاركت معكم في الفيديو.
اللي قبل من هذا. وغادي نضيفو هنايا الشوكولاته، يعني عندي شوكولاط بيض وشوكولاط كحل تقريبا 51 غرام، ذوبتها باش غادي نجمع بها هذه الطبقه الثانيه. غادي ناخذ الكونفليكس وغادي نهرمشو مزيان. من الاحسن ما تطحنوش باش تبقى هذيك القرمشه، غادي غير نهرمشوه مزيان حتى يرجع مهرمش. وغادي نضيفو عليه المكونات الاخرى. من كيرجع على هذا الشكل غادي نضيفو عليه، نسيت ما قلت لكم سمحوا لي، 2 معالق كبار. هنا عندي كاوكاو محمر 2 معالق كبار. الا درتو البخاليني ديال اللوز فممكن تضيفوا 2 معالق كبار ديال اللوز. وهنا درت بخاليني ديال الكاوكاو، فانا ضفت 2 معالق ديال كاوكاو محمر، وهنا 4 ديال المعالق ديال البخاليني. ضروري من هذه الطبقه الثانيه البنات ضروري من البخاليني، لانه هو اللي تيخلي الحلوى تقطع. فما يمكنش انك ديري غير الشوكولا مع الكونفليكس فما غتجيكش مزيانه. فمن الاحسن انك ديري البخاليني باش كتكون الطبقه الثانيه ناجحه 100%. هنا غادي نضيفوا الشوكولاته البيضاء مع السوداء، هنا الشوكولاط بيض مع الشوكولاط كحل ذوبته باش غادي نخلطوا به ونجمعوا به هاد الطبقه الثانيه، الطبقه المقرمشه. هنا كيف ما كتشوفوا فانا خدمت كل حاجه، كل طبقه بوحديتها. هنا عندي الساخكل، غادي نحاول ندير الساخكل على القياس ديال لا جينواز ديالي، يعني ما تكونش وحده كبيره وحده صغيره باش يجينا قياس واحد. يعني الساخكل على القياس ديال لا جينواز. وغادي نسرح فيه هذه الطبقه الثانيه مزيان. كيف ما كتشوفوا انا سرحتها بهذا الشكل. فإلا عندكم هذه ديال الحرشه فممكن باش غير تتقادوا الطبقه الثانيه كتجيكم قاده، ما كتجيكم جهه طالعه وجهه نازله. وممكن تستعملوا حتى المعلقه، يعني نتوما واللي عندكم، لا ما عندكمش هذيك ممكن تخدموا بالمعلقه باش كتجيكم طبقه مقاده. غادي نحيدو الساخكل وغادي نضيفو عليه وغادي نحطو فوق منها هذيك لا جينواز اللي صاوبنا. هانتوما كيف ما كتشوفوا راه كتجي ناجحه 100%. غير ردوا البال مع العافيه كما قلت لكم، ديما تكون مهيله باش طيب لكم على الخاطر. هانتوما كتكون الطبقه ديال لا جينواز مطابق قدها قد الطبقه المقرمشه باش ما تجيش كبيره عليها او صغيره عليها. غادي نحتفظوا بها في الثلاجه وغادي ندوزو باش نكملوا المراحل. هنا عندي تقريبا 180 غرام ديال الشوكولاته السوداء، غادي ندوبها. وغادي ناخذ السيرو، غادي نحتاجو ليه 4 كاس ديال السنيده مع ثلث كاس ديال الماء. وغادي نوضعوا السنيده ديالنا في كاسرول، غنضيفوا عليها الماء وغادي نديروها على بوطه تكون مجهده. من كيبان لينا بان داك السكر داب في الماء، غادي نحسبوا 3 ديال الدقائق. الهدف ديالنا راه ماشي انه يولي اللون ديالو بني، غادي يولي اللون ديالو على هذا الشكل كيف ما كتشوفوا. غير غادي يبان لينا بان دوك الفقاعات ديالو بداو تيكبروا وغادي يولي على هذا الشكل، غيولي ثقيل وغادي يبقى في اللون ديالو بحال هكا، يعني ما غاديش يجينا قهوي. هذا هو اللي غادي نضيفو على البيض اللي غنصاوبوا به لاموس. بالنسبه للاموس ديالنا غنحتاجو 5 ديال اصفر البيض، 5 ديال اصفر البيض. غادي نطربو مزيان هاد البيض، يعني يكون الباتور على اعلى مستوى حتى يطلع لينا. غادي نبداو نضيفو هذاك السيرو بشويه بشويه. كيف ما كتشوفوا بهذا الشكل. وغادي نبداو نضيفو غير بشويه بشويه. نتوما كيف ما كتشوفوا راه ما كيتقطعش، يعني تيبقى غادي السيرو يعني خط طويل. يعني هنا كتعرفي بان السيرو ديالك راه هو نجح، يعني ما كيبقاش يتقطع.
غادي نطلعو مزيان هاد لاموس. هانتوما غادي تشوفوا البيض ديالنا غادي يطلع مزيان، والباتور يكون على اعلى مستوى. كيف ما كتشوفوا غادي يكون لينا البيض ديالنا على هاد الشكل. غادي نضيفو معلقه ديال البخاليني الا بغيتو تتبقى اختياريه، واي نكهه. انا هنا غادي يمشي ليا واحد اللعيبه ديال انني نكهت بالكراميل، يعني نكهت بالكراميل باش كتعطيني واحد لو. لا بغيتو باي نكهه بغيتو تنكهوا بها ممكن تنكهوا بها هاد لاموس ديالكم. يعني غادي نطربو مزيان حتى يتخلط لينا كلشي داك البخاليني. وكما قلت لكم نكهه الكراميل كتجي زوينه. هنا غادي نضيف الشوكولات اللي ذوبت، فانا هنا ضفتو. اسمحوا لي مع الكاميرا مع الكاسرونه فما غيبان لكم والو، داكشي علاش تنحاول انني نختصر. هنا ضفت الشوكولات وغادي نضرب مزيان بالباتور الشوكولات مع البيض بهذا الشكل. حاولت انني نزرب الكاميرا باش ما نطولش عليكم الفيديو. هنا البنات الكريم شونتيي، فانا خديت هنا 4 ديال الكيسان ديال القشده الطريه، القشده السائله. ممكن تعوضوها بواحد ساشيه ديال كريم شونتيي ديال ساشي ربره وديروها مع 4 كاس الحليب. انا درت هنا القشده الطريه القشده السائله وطربتها مزيان. هانتوما كتشوفوا ماشي المهم انها مزيان، المهم هو انها تبقى واقفه، يعني توقف، يعني ما تبقاش سائله. هانتوما كيف ما كتشوفوا كترجع على هذا الشكل، يعني غير توقف لينا. حاولت اني نختصر المراحل باش ما يجيكمش الفيديو طويل. بالنسبه هذه لاموس الاولى ديال الشوكولاته غادي نضيفوا عليها واحد نصف الكميه ديال ديك القشده اللي طربنا، وغادي نخلطو كيف ما كتشوفوا غير بشويه حتى يتجانس لينا الكل. عاد غادي نضيفو القشده اللي بقات، يعني غير بشويه بشويه. هنا غادي نضيف القشده اللي بقات ليا وغادي نخلطها مزيان حتى ما كيبقاش داك البياض باين. غتخلط مع لاموس بهذا الشكل. نحاولوا في اتجاه واحد يعني باش يتخلط لينا كلشي مزيان من القاع ديال البول. كما كترجع على هذا الشكل، هانتوما كيف ما كتشوفوا كتجانس كلها كترجع لينا بهذا الشكل. غادي ناخذ الساخكل اللي عندي، غادي نغلفو بالسلوفان بهذه الطريقه باش ما يخرج لينا والو. غادي نغلفو وغادي نصب فيه لاموس ديالي. غادي نصب فيه لاموس وغادي نحاول انني نقاد مزيان السطح ديالها والجناب باش تجيني مقاده. غير الا تبعتوا المراحل فصراحه كتجي هاد الحلوه ناجحه 100%. هانتوما كتشوفوا البنات غادي نقاد هذاك السطح ديالها مزيان وغادي نخليها تقريبا الا كنتو يعني مزروبين، يعني الماكسيموم ديالها هو
5 سوايع 6 سوايع في الكونجيلاتور. اما بالنسبه لي انا فانا خدمتها بالليل وخليتها ليله كامله في الثلاجه حتى جمدات عاد باش غادي نصاوب ليها الكلاصاج. هانتوما البنات كيف ما كتشوفوا من صاوبت لاموس ضفت لا جينواز مع الطبقه المقرمشه من الفوق، وكما قلت لكم غادي نخليها في الكونجيلاتور تبرد واحد 4 سوايع حتى ل5 الا كنتم مزروبين. انا بالنسبه ليا فانا درتها ليله كامله، يعني خدمتها بالليل عاد حتى لغدا لي عاد درت ليها الكلاصاج. بالنسبه للكلاصاج غادي نحتاجو كاس ديال الكاكاو مر، هادو القياسات كلهم كاس ديال العنبه، كاس ديال السكر، كاس ديال القشده السائله، وكاس ديال الماء، و4 ديال اوراق الجيلاتين. اول حاجه غادي نرطب الجيلاتين في الماء بارد وغنخليها جانبا. غادي ناخذ كاسرول، غادي نضيف غادي نخلط كلشي البنات. انا ماشي غادي ندير يعني كلشي غادي نخلطو وغادي نديرهم فوق نار هادئه ونخليه حتى يغلى ليا الكلاصاج ديالي، عاد نحيدو من فوق البوطه. قشده طريه عندي هنا عاقده، وكاس ديال الكاكاو. فقشده طريه كانت في الثلاجه داكشي علاش جات عاقده بحال هكاك. غادي نخلط كلشي بالفوي وغادي نديرها فوق نار هادئه او متوسطه، يعني ما تكونش مجهده، حتى يغلى لينا الكلاصاج ديالنا مزيان. انا بعد ما غلى ليا الكلاصاج يعني ضروري طحنتو، الا عندكم طحان وهذاك ما عندكمش ممكن دوزوها في الصفايه غير باش ما يبقاوش لكم دوك الحبيبات او شي طريفات ولا شي حاجه. فدو طحنوه، انا الا عندكم هاد الطحان ممكن تخدموا به او تصفيوه، وغادي ديروا عليه واحد السلوفان من الداخل باش ما تكونش لكم القشره الفوق من الفوق. هنا بالنسبه لليوم الموالي فخرجت الحلوه ديالي كيف ما كتشوفوا بعد ما جمدات. غادي نخلي الكلاصاج حتى يبرد، عاد غادي نصبو فوق الحلوه ديالي. هانتوما كيف ما كتشوفوا كلاصاج لامع وكيجي 100% ناجح. هي كما قلت لكم خصو يكون بارد، يعني ما يكونش سخون باش ما يذوب ليناش هذيك لاموس. يعني لاموس كنخرجوها من الكونجيلاتور جامده والكلاصاج بارد. غندير هاد الطريقه باش هذوك الزوائد كلهم يهبطوا ليا. بالنسبه للتزيين فهو كيبقى التزيين اختياري. انا هنا عندي الملمع، ولا عندكم شي طويبعات بهذا الشكل. انا هذه راه غير الغلاقه ديال الحليب ديال النيدو، ما عنديش شي طويبعات صغيورين، فهي باش خدمت درتها في الملمع وصوبت بها هذا الديكور هكا. ممكن تخدموا نتوما باي شكل بغيتو، اي بالتزيين كيبقى اختياري. بالنسبه للفيرميسيل فلي زينت بها لتحت ديال الحلوه، فدرت ليها حتى هي شويه ديال الملمع وزينت بها الجوانب ديال الكاطو ديالي كيف ما كتشوفوا بهذا الشكل. ملمع ذهبي كيعطي صراحه يعطي واحد الشكل زوين. بالنسبه لهاد لوريدا فهي كتكال بالنسبه لهاد الشكل فانا خديت غير نصف كاوكاوه، غرست فيها واحد الكيردون وصوبت الكراميل عادي اللي كنصاوبو، خليته غير تقرب يجمد شويه وغطست فيه هذيك الكاوكاوه وهزيت بشويه. غادي هاد المقطع فهو فلت لي صراحه، ما سحب لي الكاميرا كتسجل ما كانش تسجل، وكتقلوا يديكم شويه حتى كيطلع هذاك تيرجع بهذا الشكل. ولكن ان شاء الله نوعدكم الا صاوبت شي كاطو اخر ان شاء الله غادي نوريكم هذه الطريقه اللي صاوبت بها هذا الشكل بالكراميل. صراحه تيجي منظر زوين وشكل زوين. بالنسبه للتزيين فكيبقى اختياري. نتمنى الحلوه ديالي تكون عجباتكم. هانتم كيفاش زدت واحد الفينيدات هنايا في الدوغي، صراحه عطاو شكل زوين. نتمنى ان شاء الله تنال الاعجاب ديالكم هذه الحلوه، كون قدرت انني نبسط لكم المراحل ويعجبكم هذا الفيديو يا ربي. ما تنساوش انكم تشتركوا في القناه ديالي، ما تنساوش انكم تدعموني، ما تنساوش انكم تشجعوني، وما تنساونيش من لي لايك ديالكم. ومرحبا بكم في قناه وصفات كنزه. وجربوا هذا الكاطو صراحه راه كيجي غزال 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 غزال. نشوفكم في الفيديو الجاي ان شاء الله.